بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم في هذا الدرس الجديد. في بادئ الأمر وقبل كل شيء أود أن أشكر كل شخص وكل متابع لقناتي. شكرا لكم على ثقتكم وحسن المتابعة. نتمنى تكونوا كامل بصحة جيدة وبألف خير إن شاء الله. وشكرا شكرا شكرا جزيلا لدعمكم لقناتي عبدو فيشينغ، وبالأخص شكرا لثقتكم في. اليوم بإذن الله كما وعدتكم سوف أتحدث عن المونتاج فيكس أو القصبة فيكس. كما وعدت بعض الأشخاص على التعليقات اللي كانوا يسألوني بكثرة على طريقة عمل مونتاج القصبة فيكس وطريقة العمل عليها. اليوم بإذن الله راح ندير لكم درس مفصل على قصبة فيكس، ونعطيكم بعض النصائح والإرشادات المهمة جدا جدا في هذا المجال. ابقوا معنا. كما قلنا، درس وموضوع اليوم هو القصبة فيكس. كما تعلمون القصبة فيكس ما نلقاوش عليها معلومات كثيرة مثل ما نجد على قصبة سيركاستينغ أو سبينينغ أو لاترال. نلقى فقط وزن القصبة شحال فيها من غراماج، كما القصبة الموجودة عندي فيها 340 غرام، والطول تاعها فيه 9 أمتار. يعني ما نلقاوش معلومات كثيرة. هنا الغراماج يعني من 1 كيلو حتى 1 كيلو 800 غرام موجود عليه هنا. والطول تاع القصبة هذه يتراوح ما بين 3 أمتار حتى 10 أمتار. نأتي إلى المونتاج. المونتاج كاين عدة طرق. كاين أولا طريقة احترافية، وكاين طريقة ثانية طريقة الهواة. طريقة الهواة اللي يستعملها أي شخص عادي، يعني من أجل المتعة أو تمضية الوقت لا غير. لكن الطريقة الاحترافية هي اللي يعتمد عليها الصياد 100%، يعني ما يستعملش أنواع أخرى من القصبات، على عكس طريقة الهواة. يستعمل قصبة أو اثنين في السيرف كاستينغ مثلا ولا حاجة، يرمي، وفي الوقت الانتظار هذاك يستعمل القصبة فيكس يعني لتمضية الوقت لا غير. نبدأ بكم بالمونتاج الأسهل، وبعدها ننتقلوا إلى المونتاج الآخر بإذن الله. نفتح الغطاء، نلقاو القصبة بهذا الشكل. عندها هذه القطعة البلاستيكية، عندها قطعة بلاستيك هنا هي اللي راح نركبوا عليها المونتاج. أولا بنعطيكم الطريقة العادية. نحتاج إلى خيط. الخيط المستعمل في هذه التقنية يتراوح من بين 0.10 أو 0.12 حتى 0.35، يعني كل واحد على حسب واش يستعمل. أنا نبداكم بخيط خشين باش تكون الصورة واضحة فقط. في المونتاج هذا نستعمل دائما حلقة انو نودويت أو حلقة 8 بهذا الشكل. نصنع حلقة كما تلاحظوا، ثم نلفها المرة الثانية بهذا الشكل، وندخل الحلقة داخل العقدة اللي صنعناها. هذه هي حلقة 8 كما تلاحظوا. نبل الخيط، نقطع الزوائد، لكن كاين واحد الطريقة يستعملوها كثير من الصيادين وهي طريقة رائعة، ألا وهي قطعة البلاستيك هذا ولا الأنبوب البلاستيكي هذا، قطعة صغيرة اللي ما عندش متوفرة عنده تلقاها داخل قارورات الصابون ليكيد، يعني صابون سائل. كل علبة نلقاو في هذا الأنبوب، كاين بأحجام مختلفة جدا. ندخل الحلقة في الداخل، هذا الشكل، ثم نأتي هنا للطرف، نركب الخيط بهذا الشكل، ثم نغلق الغطاء. هنا العملية الأولى تحت. لاحظوا معايا رايحين نركبوا قطعة البلاستيك داخل القطعة هذه بهذا الشكل. كما تلاحظوا الدور تاع القطعة البلاستيك يخلي التماس أو ما يكونش مباشرة على القطعة البلاستيكية هذه، يكون بعيد. لاحظوا معايا جيدا، يعطيها انسيابية أكثر ويكون بعيد على القطعة هذه، على عكس تابعوا معايا هنا بدونها التماس يكون مباشر على القصبة، لكن هذا يعطينا انسيابية أكثر للقطعة، ويحمي كذلك الخيط عند الحلقة هنا عند الالتقاء بهذا الشكل. طيب بعدها نبدأ بفتح القصبة. أنا مش راح نستعمل الطول الكامل للقصبة،
نفتح القصبة حتى نصل إلى آخر قطعة. حتى نصل إلى الأسفل، حتى نصل إلى أسفل القصبة هنا كما تلاحظوا. ثم نقص الخيط. هذا موسم الصيد. كما قلت نفتح القصبة بالكامل حتى نصل إلى نهاية الخيط ونقطع الخيط بهذا الشكل. أنا راح نقص المسافة فقط باش تكون الصورة واضحة. كما قلت نحتاج إلى عوامة. عوامات هناك أشكال مختلفة وعديدة وأنواع عديدة من العوامات كما تلاحظوا. هذه الأنواع هذه بالأغلب يستعملوها مع الخيوط الرفيعة جدا كما قلت 0.8 0.10 0.12 مليمتر. يستعملوا هذه الأنواع من العوامات. أما نحن عندنا في أغلب الأحيان نستعمل هذه الأنواع. كما تلاحظوا هذا فيه 25 غرام، هذا فيه 6 غرامات. يعني كل واحد يستعمل الحجم والميزان على حسب الخيط وعلى حسب المكان اللي يصطاد فيه. كما قلنا ندخل الدرجة الأولى العوامة، ثبتها مؤقتا بهذا الشكل. ثبتها مؤقتا بهذا الشكل. ثم نقوم بتركيب الثقل. في هذه الحالة عندنا 25 غرام العوامة، أقل شيء يكون 23 أو 24 غرام باش يكون توافق بين العوامة والثقل. أنا راح استعمل تاع 20 غرام. بعدها نركب النيميريون صغير عادي. ثم نقص الزوائد. يصبح عندنا المونتاج بهذا الشكل. يصبح عندنا المونتاج بهذا الشكل. ننزل العوامة هنا، وهنا نركبوا الخطاف عادي. الخطاف تقدر تستعمل الخطاف العادي الأحادي أو تستعمل الخطاف الثلاثي. الخطاف الثلاثي تستعمل في حال إذا استعملت لاباط أو العجينة، عجينة البيلوطة أو أي نوع من العجينة. أما إذا استعملت ديدان أو روبيان أو قمرون أو أي نوع من الطعوم الأخرى تستعمل الصنارة الأحادي. هذا المونتاج التقليدي ولا المتعارف عليه بين جميع الصيادين. راح نعطيكم طريقة أخرى أفضل من هذه وتعطيكم نتائج أفضل من هذه بكثير. نبدأ على بركة الله. الطريقة الثانية كما قلت نحتاج إلى دي ستوبر. نركب ستوبر دائما هو الأول. هذا الشكل. نرفع قليلا. بعدها راح نحتاج إلى مرجانة. مرجانة أي نوع من المرجان، مرجان عادي المهم يكون الثقب تاعها صغير. ركبوها هي الثانية هذا الشكل. الهدف من هذا المرجانة هو شيء بسيط جدا، هو أنه ما يخليش العوامة لأن الثقب تاعها كبير ما يخليش تخرج من الستوبر. يعني بدون عوامة ستوبر راح يطلع يدخل داخل العوامة. هذه باش توقف العوامة فقط. ثم نركب العوامة تاعنا عادي جدا. هذا الشكل. ثم نركب الثقل. نركب الثقل كذلك عادي. وركب ليميريون كما المرة الأولى.
راح نتحصلوا على هذا الشكل. لكن كما قلت الهدف من المرجانة فقط هنا كما تشاهدوا هدف منها انها ما تخليش العوامات ترتفع. هنا عند هذه تتوقف. انت اذا حبيت ترفع المسافة وتصطاد بعمق كبير ترفع الستوبر فقط بهذا الشكل وراح ترتفع العوامة بالكامل. عندك مسافة قليلة ما تحتاج الى مسافة بعيدة تنزل ستوبر عادي جدا. وبعدها نركبوا الخطة تاعنا بالطريقة العادية. الهدف ولا الشيء الجيد في المونتاج هذا كما تلاحظوا انه بمجرد انك ترمي الثقل في الماء العوامة راح ترتفع للاعلى تبقى معلقة بهذا الشكل. كما تعرفوا ان العوامات تطفو في الماء بمجرد انك ترميها في الماء راح ترتفع، يبقى الثقل فقط هو اللي معلق والخطاف. الشيء الجيد في هذا المونتاج هو انك بمجرد ان تلتقط السمكة الطعمولة تلاحظ ان العوامة تتحرك، لما تخطف الخيط راح يكون في تواصل اتصال مباشر مع السمكة كما تلاحظ، ما تكونش مضطر باش ترفع العوامة. مثلا على سبيل المثال المونتاج الاول كانت بهذا الشكل، تكون بهذا الشكل المونتاج العادي اللي يستعمله كل الناس، تكون العوامة ثابتة، لما تخطف السمكة راح تحمل العوامة بالكامل. لكن في المونتاج هذا تعطي لك تواصل مباشر مع السمكة، يعني بمجرد انك تلتقط السمكة لما تخطف الخيط كما تلاحظوا تكون في تواصل مباشر مع السمكة، ما تكونش مضطر الى حمل العوامة بالكامل. يعني صدقوني هذا المونتاج فعال جدا، وبحيث انه لما ترفع ما راح ترفع العوامة بالكامل بحيث يثير انتباه الاسماك الاخرى اللي تكون في المحيط. يعني اول شيء راح تخطف وتاكد ان الخطاف علق جيدا في فم السمك. كما قلت لكم سوف نعطيكم طريقة في حالة ما إذا فقدت هذا الجزء هنا ولا تكسرت لك القصبة جزء بعيد، يعني ما لقيتش كيفاش تركب هذا الجزء هنا. نعطيك طريقة فعالة جدا وطريقة احترافية إن شاء الله. أولا أنت راح تحتاج إلى خيط خشين، يعني خيط 65 70 80 المتوفر عندك. نحط الجزء هنا وين مقطوعة، مثلا نفترض أنها مقطوعة في هذا الجزء، هذا الجزء غير موجود، متفاهمين؟ نحط بهذا الشكل، نحط الخيط هذا الشكل، ندير لفة عادي هذا الشكل، بعدها نبدأ نلف الخيط بطريقة عادية جدا، طريقة الربط العادية، 4 إلى 5 أو 6 لفات، ثم نسحب الجزء الآخر، نسحب كلا الطرفين، نثبتوها بشكل جيد. بهذه الطريقة، يعني نخليتها بالزوائد باش تكون الصورة واضحة فقط. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. بهذا الشكل. النقطة هذه واش نديرو؟ أي نوع، يعني سواء كان عندك غراء فيرني أو ملمع للخشب، ملمع الأظافر، أي نوع، نلفوه هنا بالكامل باش تبقى هذا الجزء ثابت في مكانه ولا يتحرك. مع العلم ما تنساوش أن فرضا أن القصبة مقطوعة هنا عند هذا الحد، نخلوها بهذا الشكل. بعدها نأتي بخيط يكون كذلك حوالي 50 إلى 60، يعني 0.50 إلى 0.60. الجزء الهدف منه ما يخليش هذا الجزء ينزلق. تبع معي جيدا بنفس الطريقة، لكن هذه المرة نأتي إلى الجهة الثانية. نصنع حلقة بهذا الشكل، نبدأ بلف الخيط 1 2 3 4 5 إلى 6 لفات، أكثر من كافي بهذا الشكل. ثم نسحب الطرف هذا، نسحب كلا الطرفين، تحصل على هذه الحلقة. كما قلنا هذا الجزء هنا يبقى ثابت، الحلقة العليا تبقى ثابتة، نستعمل لها فيرني غراء أي شيء، المهم تبقى ثابتة ما تتحركش. وهذا الجزء هو اللي راح نستعمل فيه المونتاج. قبل ما نشد جيدا لازم ننزل حتى يصل إلى هذا الجزء. الهدف منه لما نثبته هذا بالغراء الجزء هذا ما ينزلش، خاصة لما نصطاد. كما تعرفوا أن القصبة راح تنحني بهذا الشكل، لو ربطناها مباشرة هنا الخيط راح ينزلق وتفقد كامل المونتاج. لكن الجزء هذا اللي ركبته هنا كما تلاحظوا، الجزء هذا الأول اللي ركبته هنا وحده مع استعمال الغراء
راح يبقى ثابت في مكانه، ما يخليش الجزء هذا ينزلق وينزل الى الاسفل. يعني هذا راح ينزل هنا حتى يصل الى الجزء هذا ويتوقف. ثم ماذا نفعل؟ بنفس الطريقه نخلي الجزء الكبير هذا نوعا ما، نصنع حلقه الثمانيه. حلقه الثمانيه عادي كما شفنا في الطريقه الاولى بهذا الشكل. نلف لفه واحده ثم ندخل الخيط. عندنا حلقه الثمانيه، هاي حلقه الثمانيه. نشدها ونستعمل دائما الانبوب البلاستيكي كما استعملنا في المره الاولى. كما قلنا نستعمل الانبوب البلاستيكي عادي كذلك، لانه راح يشد ويخلي الخيط متمسك في مكانه. بهذا الشكل كما تلاحظوا بهذا الشكل، وراح يركب في الجزء هنا المقطوع، يركب بالكامل في الجزء المقطوع. كما قلنا هذا الجزء أولنا مقطوع، تخيلوا أن الجزء هذا غير موجود. راح تبقى عندنا الحلقة هذه ونركبوا هنا الجزء هذا. نقدروا نلفوا عليه شريط لاصق باش الانبوب هذا ما يسقطناش، لأن الجزء هنا ضعيف شوية، مش كعريض بنفس هذا العرض هذا. والمونتاج تاعنا نركبوه هنا. تقدر كذلك تستعمل النيميريون اغراف، تركبوه هنا دائما. يبقى هنا في حالة ما إذا حبيت تستعمل كل مرة تغير المونتاج، أو المونتاج الآخر تستعمله كما استعملنا من قبل، تستعمل فيه نيميريون اغراف وتعلقه هنا في الجزء العلوي هذا. هذه في حالة ما إذا كانت مكسرة وما لقيتش يعني ولا ما قدرتش كيفاش تقتني هذا الجزء، تستعمل الطريقة هذه، وطريقة رائعة جدا وفعالة بمعنى. إلى هنا أعزائي المشاهدين نأتي إلى نهاية هذا الدرس وهذا المقطع. نلتقي في دروس أخرى إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.